قصيدة 21 شهيد لشهداء مصر بليبيا. يسوع في سماء خدهم معاه، أجمل حياة هم عايشين. 21 شهداء غاليين كلنا طالبين يشفعوا لينا. سيبنا بيوتنا وسافرنا ليبيا، وعلشان مسيحنا اضطهدونا، وبكل شجاعة أعلننا إيماننا وقدام العالم دبحونا. ومهما نشوف عذاب أو خوف، إلهنا رؤوف وبيقوينا. هنخاف من إيه وعيوننا عليه، مادد إيديه لينا فدينا. عالشط مشينا قدامنا فدينا، رافعين عينينا فوق للسما. لا مش خايفين من السكاكين، إلهنا معين هو معانا. وكان معانا ماثيو الأفريقي، قبل يتهان ويموت ويانا، وشاف شجاعتنا وإيمان حقيقي بالرب يسوع اللي مات وحيانا. تظلم تقتلني، مش راح تبعدني عن يسوع ربي، ده هو إلهي. مهما هتقسى مش راح تاخدني من ايده الحلوة، ده عز وجاهي. يا هناك وطباق يا شهيد يسوع وأحلى مديح، بنذكر سيرتك بكل فخار وبقيت شفيع. بقوة إلهكم ظهرت أجسادكم ورجعت بلدكم وبقالكم مزار، واتبنت ليكم كنيسة كبيرة موجودة في المنيا في قرية العور. أرجوكم صلولنا نتم جهادنا ونعيش لإلهنا كل الأيام، على طول نشهد له ونمجد اسمه حتى لو زادت علينا الألام. طالبين شفاعتكم قدام إلهكم، دايما صلولنا على الدوام. ربنا يرحمنا ويقبل توبتنا ويبارك برنامج أجمل خدام، يبارك برنامج أجمل خدام.